إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع من المؤكد أن تغير المناخ والاحتباس الحراري يتسبب في تغير عالمنا، إلا أن هذا الأمر لم يكن دائما كذلك، نظرا أنه منذ 50 عاما لم يكن هناك هذا القدر من التغيرات المناخية، بما في ذلك ارتفاع درجات الحرارة، وهو الأمر الذي يتسبب في ذوبان الجليد المتواجد في بعض المناطق على كوكبنا. وكلما ازداد ذوبان الجليد كلما ظهر قدر أكبر من الأسرار والأشياء الغامضة، وهذا لأن هذا الجليد قد احتفظ بآلاف من بقايا الأشياء والحيوانات في حالة ممتازة، وهو الأمر الذي يعيد إلينا أجزاء لم نستكشفها من التاريخ. لذلك في هذا المقطع سوف نستكشف 5 حيوانات مذهلة عثر عليها متجمدة في الجليد. رقم 5. غزال متجمد في البحيرة. قام أحدهم بإنقاذ غزال كان قد علق في بحيرة متجمدة في ولاية بنسلفانيا الأمريكية. طبقا لما أشارت إليه وسائل الإعلام المحلية في البلاد، حدث هذا الأمر في بحيرة جوي ليك، وتم تصويره بواسطة المصور الذي قام بمشاركة هذا المقطع على وسائل التواصل الاجتماعي. في هذا المقطع يظهر الغزال وهو يحاول أن ينهض مرة بعد مرة، ولكنه ينزلق في كل مرة، وبالتالي فلا ينجح في الحركة. وعندما رآه رجل يدعى جورج ديفيد اقترب منه على متن مركبة وأنقذه باستخدام حبل. رقم 4. ماموث متجمد في سيبيريا. عندما يبدأ ذوبان الجليد في سيبيريا يسافر العديد من العلماء من جميع الدول حول العالم إلى هذه المنطقة من أجل البحث عن حيوانات متجمدة مدفونة منذ آلاف السنين، وبالتالي فليس من الغريب أن تكون هناك استكشافات مذهلة. هذا هو ما حدث مع يوكا صغيرة الماموث التي كانت تبلغ من العمر 10 سنوات، وكانت تعيش في سيبيريا منذ 39 ألف عام. إلى جانب حيوان الماموث يمكن أيضا العثور على حيوانات مثل وحيد القرن وحيوان الرنة متجمدين في الجليد. أما في هذه الحالة فهي أنثى ماموث التي كانت تبلغ من العمر 10 سنوات، ويبلغ طولها 3 أمتار. نظرا لصغر عمرها وقياساتها الصغيرة فقد عرفت باسم يوكا صغيرة الماموث. طبقا لما أشار إليه الخبراء فإن يوكا قد عثر عليها في حالة جيدة للغاية بفضل بقائها داخل الجليد طوال هذا الوقت، لذلك فإن حتى شعرها المائل إلى الحمرة كان لا يزال موجودا، وكذلك جذعها بالكامل، هذا بالإضافة إلى أطرافها. رقم 3. الكايمن. في يناير من عام 2012 انتشر خبرا مذهلا على الانترنت، وهو العثور على 18 كايمن حي داخل مستنقع متجمد في إحدى الحدائق بالولايات المتحدة الأمريكية، وهذا نظرا لأن هذا الحيوان يبقي على فمه الكبير على السطح المتجمد. طبقا لمركز التواصل البيئي في جامعة لويولا في نيو أورلينز بالولايات المتحدة الأمريكية، فإن الزواحف تستطيع تحمل هذه الظروف نظرا لعملية طبيعية تحدث في فترة من الشتاء. خلال هذه العملية يدخل هذا الحيوان في حالة من الخمول تتميز بضربات القلب البطيئة والتنفس الهادئ، وبالتالي فإن استهلاكه للأكسجين يكون منخفضا للغاية. خلال هذا الوقت لا يحتاج إلا لشرب المياه حتى لا يصاب بالجفاف، وهكذا يعود للاستيقاظ دون تعقيدات ليستكمل حياته بشكل طبيعي. إن هذا مذهل، أليس كذلك؟ رقم 2. القط المتجمد. كان ثنائي في نزهة يسيرة على الطريق عندما وجد قطا ملقا على الجليد. كانت شوارب الحيوان المسكين قد تجمدت ولم يكن يتحرك، وبالتالي فقد اقترب منه حتى يتفقد ما لحق به، وعندما اقترب منه وجد أنه تجمد على بركة صغيرة وأصبح غير قادرا على الحركة، وبالتالي بدلا من ترك هذا القط يموت من جراء انخفاض درجة حرارة جسمه فقد قرر التصرف سريعا من أجل إنقاذه من الموت المحتم. لقد كانا يعلمان أن مجرد جر القط من أجل إخراجه من الجليد ليس كافيا، لأن أطرافه قد تتضرر خلال هذه العملية، لذا فقد قام باستخدام جردل ممتلئ بمياه فاترة من أجل إسكابها على أطراف القط. لقد توجب عليهما القيام بذلك عدة مرات، ولكن في النهاية تحررت أطراف القط من الجليد. رقم 1.
متزلج ينقذ 3 غزلان. قام مواطن كندي يدعى براين بيترسون بالذهاب إلى التزلج، إلا أنه قد عثر على 3 غزلان محتجزين في بحيرة كانت قد تجمدت للتو، وذلك في 3 ديسمبر من عام 2019 خلال استراحة الغذاء الخاصة به، حينما وجد أن هناك بعض الحيوانات التي لا تستطيع التحرك على الجليد، لذا فقد قرر التصرف سريعا، فعاد إلى مكان عمله من أجل الاستعانة ببعض الحبال لجر تلك الغزلان. لقد كان الجليد لا يزال ضعيفا، وبالتالي لم يكن من الممكن استخدام أي نوع من أنواع المركبات، لذا فقد كان الخيار الوحيد هو التزلج على الجليد. أي من هذه الحيوانات استرعى انتباهك أكثر من غيره؟ وهل سبق لك وأن صادفت حيوانا متجمدا؟ أخبرنا في التعليقات.